السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم غاكونور تي في أجي تعلم الفرنسية. إذا درس جديد اليوم une nouvelle leçon, le futur simple de l'indicatif des verbes du premier et deuxième groupe. تعرفنا في الفيديو السابق على les verbes du premier et deuxième groupe au présent. Maintenant nous allons les conjuguer au futur. تعلموا الطريقة comment conjuguer un verbe du premier groupe ou bien un verbe du deuxième groupe au futur simple de l'indicatif. Donc le futur simple c'est un temps du futur. راح شفنا هذا الشيء في الدرس الاول، من الاحسن انكم ترجعوا تشوفوا الفيديوهات السابقه لان فيها داك الشيء مفصل بدينا من الاول. نبداو بواحد المثال. partons d'un exemple. شوفوا الجمل. Demain je regarderai le nouveau film. La prochaine fois, tu visiteras le musée. Dans quelques jours, nous participerons au marathon. Vous réfléchirez à cet exercice plus tard. Ils finiront leur travail tard. Il agrandira sa maison. Donc, on a ici plusieurs phrases. غادي نبداو الشرح ديالهم باش نحاولوا نفهموهم. قلنا دائما باش نفهموا شي حاجه ضروري باش نفهموا الدرس، نفهموا القواعد، خصنا نفهموا الجمل. اذا من الاحسن ان الانسان يقرا ويطالع باش يحسن المستوى ديالو في اللغه الفرنسيه ما تبقاش ضعيفه. يعني غدا demain je regarderai le nouveau film. غدا غادي نتفرج في الفيلم الجديد، سوف اشاهد الفيلم الجديد. La prochaine fois tu visiteras le musée. في المره القادمه ستزور المتحف. Dans quelques jours nous participerons au marathon. في قادم الأيام ولا من هنا واحد الأيام قليلة سوف نشارك في الماراثون. Vous réfléchirez à cet exercice plus tard. غتحاولوا تفكروا في هذا التمرين من بعد. Ils finiront leur travail tard. غادي يساليو الخدمة ديالهم معطلين، سوف ينهون عملهم متأخرين. Il agrandira sa maison. غادي يكبر المنزل ديالو، غادي يزيد فيه. إذا ce sont des phrases verbales. عندنا le verbe en rouge précédé d'un pronom personnel. إذا إلا شفنا مزيان وعقلنا على الدرس ديال لي جروب دو فيرب، يمكن من الأحسن أنكم ترجعوا للدرس ديال لي جروب دو فيرب، تراجعوه باش تجيكم سهلة الخدمة. إذا لي جروب دو فيرب كتبين على أن il y a 3 groupes de verbes. دابا حنا غادي نهضروا غير على لو بروميي و لو دوزيام جروب. إذا إلا لاحظنا مزيان غادي نلقاو تما واحد المجموعة ديال الأفعال يمكننا نصنفوها أفعال ديال الدرجة الأولى أو المجموعة الأولى وأفعال المجموعة الثانية. إذا إلا شفنا لي فيرب ديال البروميي جروب عندنا je regarderai, tu visiteras, nous participerons. إذا راه عندنا داك او ار اللي هي اللي كتميز لنا لو فيرب ديال البروميي جروب راه كاينه تمايا. دابا نشوفوا لي فيرب ديال الدوزيام جروب كتميزوا اي ار. نلاحظوا الفرق. عندنا vous réfléchirez, ils finiront, il agrandira. دونك عندنا اي ار وعاد جايه واحد لا تيرمينيزون بالاحمر. اذا بالنسبه الى لاحظتوا جيدا التصريف ديال الافعال ديال البروميي والدوزيام جروب سي تري فاسيل، ساهله وبسيطه. اذا شنو كنديروا؟ كنخليو لو فيرب كما هو الانفينيتيف. لو فيرب الانفينيتيف ما مصرفش كنحطوه كما هو وكنزيدوا له واحد لا تيرمينيزون. شنو هي داك لا تيرمينيزون؟ هي ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي، ماشي او كتكون في بريزون هادي او ان تي. اذا هذا طريقه بسيطه وسهله. كنخليو لو فيرب اللي يكون عندنا لي فيرب ديال البروميي والدوزيام جروب كنخليو الفيرب كما هو ما كنبدلو فيه حتى شي حاجه، كنخليوه الانفينيتيف ما مصرفش. الا كان مصرف خصنا نردوه للانفينيتيف، نردوا له داك او ار، نحيدوا له لا تيرمينيزون مثلا ديال البريزون ولا ديال شي طون اخر ونردوا له او ار ديالو ونزيدوا له ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. بكل بساطه هذه هي الطريقه ديال لا كونجوغاسيون ديال الافعال ديال البروميير والدوزيام جروب. ودائما في الفيتور كنسمعوا داك غي، ضروري خصني نسمع داك غي، غا غون غي غون، ضروري كيتسمع هذا الصوت في الاخير ديال الفعل. غنشوفوا الان من خلال هذا الجدول التبسيطي. اذا القاعده هي عندنا الفوق. شنو كنديروا؟ لانفينيتيف دو فيرب كناخذوا لانفينيتيف دو فيرب، يعني الفيرب ما مصرفش كنردوا لو او ار ونردوا لو اي ار، كنخليو لو او ار و اي ار ديالو. الا كان مصرف البريزون نحيدوا لا تيرميزون ديال البريزون ونردوا لو او ار.
كذلك بالنسبه للدوزيام جروب نردوا له اي ار. دونك هذا هو الانفينيتيف دو فيرب، حنا شفناها في الدرس السابق. شنو غادي نزيدوا له؟ هاد لا تيرمينيزون اللي كتشوفوها بالاحمر، ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. غنشوفوا المثال مع لي فيرب ديال البروميير جروب. عندنا لي برونون بيرسونيل جو تو il elle nous vous il elle. هادو عندنا لي برونون بيرسونيل. شنو كنديروا؟ حنا زدنا معاه لو فيرب لانفينيتيف دو فيرب écouter. شفتوها ب او ار على فا، ما مصرف ما حتى شي حاجه، لو فيرب ا لانفينيتيف. شنو غادي نضيفوا له؟ غنضيفوا له لا تيرمينيزون اللي هي ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. انا شنو كنحصلوا؟ j'écouterai tu écouteras il elle écoutera nous écouterons vous écouterez ils elles écouteront او ان تي على فا. اذا هذه بالنسبه للبروميير جروب. اذا قلنا شنو كنخليو لو فيرب ا لانفينيتيف وكنزيدوا له ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. نشوفوا لي فيرب ديال الدوزيام جروب. نشوفوا لي فيرب ديال الدوزيام جروب بنفس الطريقه. لانفينيتيف دو فيرب، لو فيرب ما كنصرفوش، لانفينيتيف دو فيرب بلوس ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. اللي عندنا لي فيرب ديال الدوزيام جروب سو سون لي فيرب كي سو تيرمين باغ اي ار، ماشي كلهم ولكن الاغلبيه ديالهم لي فيرب كي سو تيرمين باغ اي ار. je tu il les pronoms personnels troisième, les premiers deuxième troisième personne du singulier. nous vous il premier deuxième troisième personne du pluriel. راح شفنا الدرس هذا، خصكم ترجعوا تشوفوا هادشي. غناخذوا مثلا لو فيرب روجير، سي ان فيرب دو دوزيام جروب. باش عرفناه عنده اي ار. وشنو هي الشرط الثاني؟ قلنا راه حنا شفناه في الدرس ديال لي جروب دو فيرب. شنو هو الشرط الثاني؟ هو اننا ملي نصرفوه في البريزون فنو يعطينا ايسون. رجعوا الله يعطيكم الستر للدرس ديال لي جروب دو فيرب والدرس ديال الكونجوغيزون ديال لي فيرب ديال البروميير والدوزيام جروب او بريزون باش تفهموا مزيان وباش غادي يمكن لكم تكملوا وتزيدوا مزيان في لا كونجوغيزون. شنو غادي نزيدوهم؟ نزيدو لهم لا تيرمينيزون. شنو هي لا تيرمينيزون؟ هي ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. كما درنا مع البروميير جروب كنديرو مع الدوزيام جروب، ما كاينش شي فرق. شنو كتعطينا؟ je rougirai tu rougiras il elle rougira nous rougirons vous rougirez ils elles rougiront. اذا دائما كنسمعوا داك غون في لا فان ولا غي ولا غا. اذا دائما نسمعوا هذا الصوت هذا. اذا هذا بالنسبه لا كونجوغيزون بطريقه بسيطه ديال البروميير دوزيام جروب. كنخليو لو فيرب ا لانفينيتيف وكنزيدوا له ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. اذا هذه هي القاعده بكل بساطه. On passe aux exercices. Je m'exerce. Je relis par une flèche. كما ولفنا دابا بهذه الطريقه هذه. اذا عندنا لي برونون بيرسونيل ا غوش، لي فيرب كونجوغي ا دروات، نربطوهم ب par une flèche. Je vais les relier par une flèche. إذا عندنا les verbes du premier groupe. Maintenant les verbes du deuxième groupe. Deuxième question. Conjugue les verbes entre parenthèses. Donc entre parenthèses يعني بين قوسين. فاش غادي نصرفوهم او فيتور سامبل؟ دائما نبقى نقرا الجمله ونكملها. غادي نصرفوهم في لو فيتور سامبل. لي فيرب لي اونتر بارونتيز عندنا تمايا جو لو فيرب بريباري مون فيلو سو سوار. اذا هذاك بريباري غادي نصرفوه في لو فيتور، نحيدوا له الاقواس ونزيدوا له لا تيرمينيزون. demain nous monter la voiture de mon frère. dimanche vous obéir à votre entraîneur. il le verbe finir son travail à 16h30. اذا خذوا الوقت ديالكم، خرجوا التمارين ديالكم في الدفتر. انا كنحبذ انكم تخرجوها في الدفاتر وتخليو الدفاتر عندكم لي زي الكاي ديكزيرسيس. راه عندنا مجموعه ديال التمارين تقريبا الفيديوهات ماشي تقريبا الاغلبيه ديال الفيديوهات كلهم الفيديوهات فيهم دي زيكزيرسيس بالكوريجي ديالهم. اذا انا كنفضل انكم تكون عندكم دفتر خاص ديال المراجعه، بقاو تراجعوا بحال اللي راكم كديروا السوايع. اذا تراجعوا، حنا كنصحوا باش تستافدوا. إذا واحد شوية وقفوا الفيديو ونقلوا المسائل ديالكم وندوز للتصحيح. on passe à la correction maintenant. donc je كيمشي معها ai. je nagerai. tu كيمشي معها as. tu nageras. il ou elle كيمشي معها a. il nagera. nous كتمشي معها ons. nous nagerons. vous كتمشي معها ez.
vous nagerez. Il ou elle كتمشي معاهم ONT ils nageront. هذا ديال البروميي جروب. نشوفوا الدوزيام جروب بنفس الطريقة de la même façon. Je AI, tu AS, il elle A, nous ONS, vous EZ à la fin, il elle choisiront ONT à la fin. Deuxième exercice. كنخليو لو فيرب هذاك حيدنا له الاقواس. دونك منين حيدنا له لي بارونتيز كيبقى لنا الفيرب ا لانفينيتيف. شنو غادي نزيدو له؟ عندي جو غندير له اي كتولي جو ريبارغي مون فيلو سو سوار. دومان نو عندنا مونتي سي ان فيرب دو بروميير جروب غنحيدو لي بارونتيز ونزيدو او ان اس صافي. Nous monterons la voiture de mon frère. Dimanche, vous obéir, c'est le verbe obéir du deuxième groupe. غادي نحيدو لي بارونتيز ونزيدو له EZ فقط. Il finira son travail. حيدنا الأقواس وزدنا A لأن il كتمشي معها A. On passe à notre exercice. Réécris ces phrases au futur. عندنا هاد الجمل هادو غادي نوليو نعاودو نكتبوهم في لو فيتور. إذا هذا شوية التمرين هذا مركب. إذا شنو خصني نقلب؟ خصني نقلب على لو فيرب ونشوفو فاش مصرف ونحيدلو لا تيرمينيزون ونردو ا لانفينيتيف نردو ما مصرفش عاد يمكن لي نخدم عليه لا كونجوغيزون ديال الفيتور. اذا عندنا بروميير فيرب لا sonnerie avertit de la fin des cours à 18h. Je répare la peinture tu répares la peinture pour ton tableau. Nous franchissons la ligne d'arrivée. Ils applaudissent les acteurs. Vous trouvez ça superbe, phrase exclamative. Je finis mes devoirs avant de dormir. هذا التمرين هذا غتشوفوا لو فيرب. اول حاجه ديروا هي غتسطروا على لو فيرب. ملي غتنقلوهم في الدفتر غتسطروا على لو فيرب وغتشوفوه فاش مصرف من خلال لا تيرمينيزون اللي عنده. هذا الشيء راه حنا شفناه. خصكم ترجعوا للفيديوهات اللي من قبل. من بعد غتردوا لو فيرب لانفينيتيف. الا كان بروميي دابا كنهضروا غير البروميي والدوزيام جروب. الا كان ديال البروميي غتردوه البروميي، كان الدوزيام غتردوه الدوزيام وديروا له داك الساعه لا تيرمينيزون سولون لو برونون بيرسونيل على حسب الضمير اللي كاين معاه فقط. Forme des phrases au futur avec les verbes suivants. عندك هنايا des verbes écouter, atterrir, punir, laver. غادي تجيب جمل من عندك. Tu vas former des verbes ou bien formuler plutôt des phrases بهاد لي فيرب هادو اللي عندك او لي برونون بيرسونيل ولا لي جروب سوجي اللي كاينين تما الجروب نومينال سوجي اللي كاينين تمايا. اذا خذوا الوقت ديالكم نقلوا التمارين في الدفتر وخدموا التمارين وندوزوا للتصحيح بعد قليل. Maintenant passe à la correction. Donc la sonnerie avertira. عندنا لو فيرب افيرتي بايتي كنحيدو داك ايتي. هذيك ايتي ديال البريزون. دونك غادي نردو لو فيرب avertir ديال الدوزيام جروب ونزيدو لا تيرمينيزون ديال لا sonnerie اللي هي ال. دوزيام فراز عندنا tu prépares. اذا عندك تمايا او اس تحيدها ترد لو فيرب préparer وتزيد له لا تيرمينيزون. nous franchirons عندنا داك ils sont هذيك ديال ديال الدوزيام بيرسون plutôt première personne du pluriel اللي يعني نو. شنو غادي نديرو؟ كنحيدو داك ils sont ونردو اي ار ديال الدوزيام جروب ونزيدو او ان اس بكل بساطه. ils applaudissent عندنا ils applaudissent. اذا هذاك بمعنى عندنا is يعني فيرب ديال الدوزيام جروب. شنو خصنا نديرو؟ نحيدو داك is لان لا تيرميزون ديال البريزون صافي ديال الدوزيام جروب ونردو اي ار باش نردو الفيرب لانفينيتيف ونزيدو له او ان تي. كنولي نعاود ناكد انكم خصكم ترجعوا للدرس ديال لو بريزون دو لانديكاتيف ديال البروميير والدوزيام جروب باش تضبطوا هذا الشيء باش يمكن لكم تخدموا التمارين بسهوله. nous plutôt vous trouverez ça superbe. Je finirai mes devoirs. c'est le verbe finir. عندنا تما je finis ب es غنحيدو es ونديرو er ونزيدو لها لا تيرمينيزون اللي هي ai. اذا بالنسبه للتمرين صحيح يمكن لكم نتوما تشوفوا جمل ديالكم. الشيء اللي درتو غير اللي خص يكون لو فيرب يكون صحيح. لو فيرب يكون لا كونجوغيزون ديالو تكون صحيحه. دونك j'écouterai la musique que j'aime.
l'avion atterrira sur la piste. Donc le verbe atterrir كتبت l'avion يعني تحط. Punir, donc les parents puniront leurs enfants à cause des bêtises. Laver, nous laverons la voiture de notre père. إذا كنتمنى أنكم استوعبتوا الدرس وفهمتوا. إذا إلا عجبكم الفيديو ما تنسوش الخيرات والاشتراك في القناة ديالنا وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وشكرا.